السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه والله غير رسالة للشعب، خاوتي طلعونا ال compte puisque والله هذه الحادثة تاع ريان هذه ما عادش تسكت عليها. على بالك، على بالنا عندنا مواثيق مع رب العالمين والاخر، بصح وعد الحر دين عليه. ما تجيبولناش احنا السحرة والمشعوذين تحطوهم منا تحت اسماء الدولة على اساس انهم انتربول، ومن بعد كي تخطفوا هكذا الاولاد ديروا رواحكم على بالكمش. ريان هذا باين وين راح، راح باش يضحيو به السحرة لانكم تستخدموا فيهم في السياسة وامورات الدولة. بصح احنا عندنا ايمان بربي، ما عندناش ايمان بالسحرة سيدي الرئيس. وكذا كان راح تدوموا دوك، اذا راح نتفاهموا ونصفيوهم وندوروا عليهم بلاصة بلاصة puisque علاه هم كانوا في الكاثوليكية، في الكنيسة الكاثوليكية في وهران 2008 يا اخي زعكوهم، وبعد راحوا انتشروا هنا في Alger، وكاينين وراهم يدعيوا في انهم علماء وراهم يروحوا للخارج ويديروا دروس في الخارج وهذاك. صافي لازمنا نحطوا حد. الله اكبر، ها الله اكبر، الله اكبر. صافي لازمنا نحطوا حد لهذه الامورات puisque حنا تاكلين على ربي وحده. كي تكونوا تخلطوا لنا صافي راكم تسمى الدولة كل راهي مشركه. صافي هكذا ماكمش غير نتوما، الدولة هذه فيها شعب، والدولة باش تكون دولة بالشعب ماشي بلا شعب. الى متى حنا كل عام يتخطف طفل، كل ليلة اكتمال قمر يتخطف طفل، كل ليلة اكتمال قمر يتخطف طفل؟ الى متى؟ حنا ايماننا برب العالمين. سيدي الرئيس، حنا خويا شوف قسما بالله، شوف نروح للدرك الوطني، ديوني للعسكر، ديوني للعسكر، ديوني للعسكر، ما حبوش يديونا. رحنا حنجيهم ما حبوش يديونا. ماناش هاربين من الدولة حنا، وماناش هاربين من الحق، ودولتنا وحمايتها حق علينا. بصح حماية اولادنا ثاني حق علينا سيدي الرئيس. دوك الاولاد هذو اللي راهم يتخطفوا والله كثروا، كل عام كل عام كل عام، حنا قلوبنا راهم يوجعوا حتى زيد صرالنا كي فلسطين. والله اذا دمنا هكذا اسكت على الحق، النو هذه تاع رب العالمين ما نزيدوش نشوفوها. لا ماهيش هكذا، حنا ايماننا قوي وايماننا مع رب العالمين. حنا السحرة والمشعوذين هذو ما نامنوش بهم اصلا، وما ما يخلعوناش. قعدوا معاهم ونشيخوا معاهم. تتخيل سيدي الرئيس في الجزائر لحد الان 2026 مازال كاين اللي مداير بلاكه ممنوع تدخل معاك المصحف. شكون هذا اللي في الجزائر ومعلق بلاكه ممنوع تدخل معاك المصحف؟ واش رجع واش ولا؟ تسمى هذا هو يخطف ريان ولا كيفاه؟ لازم منا نديروا حلول ونتفاهموا اذا كان راح نبنيو دولة صحيحه وباش يكون الشباب واثق في الدولة تاعو. ها بحر الرس، ها والحجر يصب، ها أح. لازمنا نبنيو دولة على الإيمان تاعنا وما نبنيوهاش على الجهل، puisque والدينا احنا كانوا جاهلين. حنا نامنوا بربي ونامنوا بأنه محمد عليه الصلاة والسلام سيد الخلق ورسولنا الكريم، ونأمنوا احنا سيدنا محمد أمرنا بالرقية وكل واحد يرقي نفسه، ما كانش من هذيك واحد يروح يرقي واحد ولا، puisque علاه عندنا في سورة الناس قال قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وكاين في سورة الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. شر النفاثات في العقد، شكون اللي ينفث في العقد؟ السحرة ينفثوا باش وإلى غيرهم. يا تخليطة، علم قبيح وعلم كفر، ماهوش علم هذا سيد الرئيس، ماهوش علم نافع. معليش حنا نستخدموه للعلاج ولا اخر، بصح كاين اللي راهم يضروا، والضرر راهو لحق الطفل ريان مسكين وهو راح.